هلا، وأكلتنا اليوم غير. أول شي نقشر البوتيتا ونغسلها كل زين ونسلكها. بهذه الأثناء راح نحضر اللحم، شوية زيت الزيتون ونضيف اللحم المثروم، نضيف بصل، 7 بهارات، بابريكا وملح، وآخر شي نضيف عصير الطماطة وحاطة وياه شوية كاتشب. بعدها راح نهرس البوتيتا، تقدرون تهرسونها بالإيد أو بمحضرة الطعام، أنا أفضل بمحضرة الطعام تطلع أطيب. نضيف وياها شوية زبد وحليب ورشة ملح. أما بالنسبة للصوص فهو لبن، طحينة، عصير الليمون ورشة ملح، وبس هيك صارت جاهزة. جربوها ما راح تندمون.